السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وافل الكروشيه. يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله نشتغل مع بعض النهارده غرزة جديدة وجميلة جدا. هنشتغلها بإبرة 4 ونشتغلها بالخيط ده، هو خيط بليسيه جميل جدا وناعم جدا. هنشتغلها عبارة عن عدد زوجي او هنشتغل مضاعفات العدد 2. انا هعملها معاكم عبارة عن 24 سلسلة كصف بدائي. بسيب اول 3 سلاسل وبدخل في الرابعة بعمل فيها عمود بلفة. بشتغل اول صف كله عبارة عن عمود بلفة. تعالوا نبدأ شغلنا مع بعض ونشوف هنشتغل ازاي. طبعا حبايبي زي ما انتم شايفين انا الصف الاول بتاعي بيكون عبارة عن عمود بلفة.
باجي عشان ابدأ الصف التاني بتاعي بعمل ايه، برتفع سلسلتين وبلف الشغل بتاعي، وباجي داخلة فوق اول عمود بيقابلني بعمل فوقيه غرزة نص عمود، هشتغل بغرزة النص عمود لحد الصف التاني كله ما يخلص. تابعوني لحد الاخر عشان كل صف ليه طريقة مختلفة. طيب حبايبي، زي ما انتوا شفتوا بالظبط انا عملت ايه عشان اعمل الصف التالت بتاعي او اشكل بقى الغرزة بتاعتي اللي انا هعملها. ارتفعت 4 سلاسل وجيت نازلة تحت على اول صف اللي هو عبارة عن عمود بلفة. عديت اول عمود وتاني عمود وجيت دخلت ورا العمود التالت والرابع، بدخل ورا العمود التالت والرابع اخد لفة واجي خارجة منها وابدأ اشكل العمود بتاعي اللي هو عبارة عن عمود بلفتين بس بالطريقة الحصرية اللي انتوا شفتوها دي. باجي بقى اعمل ايه، باجي فوق العمودين اللي انا دخلت من وراهم عملت عمود، بشتغل في غرزة الحشو اللي فوق كل عمود بشتغل فوقيها عمود، بشتغل فوق العمودين 2 عمود بلفة بس في غرزة الحشو. تمام. وبرجع ادخل في العمودين اللي من بعد الاتنين العمود اللي من تحت، اشتغل برضو فيهم ايه العمود ابو لفتين، وبشتغل فوق العمودين في غرزة الحشو بتاعتهم بشتغل فيهم 2 عمود بلفة لحد ما اخلص الصف ده.
أنا باحاول أبسّط لكم الشرح على قد ما أقدر، ويعني أشرح لكم بطريقة بسيطة عشان يعني تقدروا إن انتم تفهموها، يعني اللي مش فاهم مثلًا من طريقة الشرح في الفيديو يقدر يفهم من طريقة كلامي. شوف هنا ما شاء الله الغرزة جميلة، مش عارفة هي واضحة والّا لأ، بس هي بجد جميلة أوي، أوي، وتبقى أحلى وأحلى في الجوانتات الصوف وفي السليبرات. طبعًا حبايبي زي ما قُلت لكم ما تخرجوش من الفيديو، لإن كل صف ليه غرزة معيّنة. هنا وصلنا بقى للصف الرابع. هاعمل إيه، هاعمل غرزة الحشو. تمام، هاعمل إيه، باعمل الصف الرابع كله عبارة عن غرزة حشو. زي ما انتم شايفين حبايبي الصف الخامس معايا بيكون عبارة عن عمود بلفة زي ما انتم شايفين بالضبط في الفيديو. يبقى أنا باعمل غرزة حشو وفوقيها عمود بلفة وفوق العمود بلفة. بارجع أشتغل غرزة حشو تاني عشان أرجع أشكل العينة بتاعتي تاني. تمام، زي ما انتم شايفين بالضبط. أتمنى تكون الغرزة عجبتكم وتكونوا وصلتوا معايا لحد هنا في الفيديو. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.